أهلا بيكم في كاشغا فلاستر مع كليو، البودكاست اللي مش بيقدم إجابات بس يمكن يخليكي تسألي الأسئلة الصح. هنا بنتكلم عن الحاجات اللي بنسكت عنها، عن التفكير اللي بيجي بالليل، عن المشاعر اللي بنخاف نواجهها، وعن الشجاعة إننا نكون صادقين مع نفسنا. تعالي اقعدي جنبي، انسي صوت الدنيا شوية واسمعي صوتك الحقيقي. النهاردة هنتكلم عن حاجة بسيطة بس بتغير كل حاجة، اللحظة اللي بدأت فيها أحس بنفسي، مش علشان لازم، علشان أخيراً قدرت. كنت ماري وكنت ماشية زي الساعة. كنت ماري اللي دايماً مسيطرة، اللي ما بتغلطش، اللي الكل بيلجأ لها. كنت مؤدبة، مساعدة، قوية، الست اللي الناس تكلمها أول ما الدنيا تولع، بس عمرهم ما سألوا وانتي عاملة إيه يا ماري؟ من بره كنت متماسكة ومن جوه كنت فاضية. ماري كانت القناع بتاعي، طريقة البقاء، اسم شغال بس ما فيهوش إحساس. كنت فاكرة إن دي القوة، بس اكتشفت إن القوة اللي ما تعرفش الضعف مهيش قوة، دي خوف لابس وش الثبات. فاكرة اليوم اللي خلاص وقفت فيه، مفيش صرخة ولا انهيار، مجرد سكون. كنت قاعدة على طرف السرير، إيدي في حجري وببص في الأرض، وفي دماغي صوت واحد بيقول أنا مش قادرة، ولا دمعة ولا غضب، بس تعب يخليكي مش عارفة تتنفسي. كنت موجودة بس مش عايشة. ومن اللحظة دي ماري بدأت تختفي، مش فجأة، مش بصوت، بس بهدوء. ما كنتش لسه فاهمة، بس كنت حاسة إن اللي جواي بيهمسلي دي مش أنا. ما كانش عندي خطة ولا حتى عربية أهرب بيها، بس كان عندي فكرة صغيرة بسيطة، عايزة أعيش بس بطريقة تانية. ومن هنا بدأت الرحلة، بهدوء، بإعادة ترتيب كل اللي جواي، رجوع للبيت، البيت اللي هو أنا. بطلت أكون ماري، مش علشان بكرهها، بس علشان حبتني زيادة عن اللزوم، حمتني لدرجة خنقتني، واخترت اسم جديد، مش علشان أبقى حد تاني، لكن علشان أرجع أكون أنا، كليو. كليو مش اسم فني، كليو كانت النفس التانية، كانت أول حقيقية ليا، اسم شبهي، شبه الشجاعة والرجوع لنفسي. ومن اللحظة دي بدأت الحياة، مش حياة جديدة، لكن حياتي أنا. الجزء التاني، أنا مسموح لي دلوقتي من يوم ما بقيت كليو وأنا بتعلم أحس تاني، مش ظهري، مش تمثيل، إحساس حقيقي. أنا في النص، مش كاملة، مش متعافية، بس حقيقية. في أيام بحس بكل حاجة كأن جسمي بيولع من جوه، وفي أيام تانية بحس بالفراغ تاني، بس المرة دي ما بخافش منه. أتعلم أختار نفسي، مش ضد الناس، لصالح نفسي. بتعلم أحب نفسي من غير شروط، من غير أن أقدم الأول، من غير ما أوجع نفسي علشان أستحق. أنا مسموح لي دلوقتي، مش لازم أبرر، مش لازم أشتغل عشان أستحق راحة، مش لازم أدور على وجع عشان أسمح لنفسي بالسكينة. مسموح لي أعيش، أحس، وسامح نفسي. زمان كنت فاكرة إن حب النفس بيجي بعد الشفاء، دلوقتي عارفة إن هو اللي بيبدأ بيه الشفاء. وأيوة، ساعات لسه صعب، بس دلوقتي بقيت أعرف أتعامل بلطف مع نفسي، أحضني بدل ما ألومني، وده كفاية. الجزء الثالث، بحب نفسي من غير ما أقدم الأول. كنت طول عمري بعرف أدي، أحب، أساعد، أشيل، بس عمري ما كنت بعرف أستقبل. اتربيت على إن الحب له تمن، لو كنت كويسة يحبوني، لو كنت قوية يحترموني، لو كنت ساكتة يقبلوني. بس الحب كده؟ لأ،
معرفوش. علشان كده لما جيت أحب نفسي عملت نفس الغلط. كنت بحبني بس لما أكون كويسة، لما أكون منتجة، لما مغلطش. بس النهاردة عارفة الحب مش مكافأة، مش أجر على شغل عاطفي. الحب حق في إن يكون هنا. أنا بحب نفسي من غير ما أقدم الأول، من غير شروط، من غير تمثيل. أنا لي أكون طرية من غير ذنب. مسموح لي أطلب راحة من غير إحساس بالكسل. مسموح لي أعيط من غير ما أبرر. أنا فاكرة يوم كنت قاعدة في الشمس في الريحة، كنت قاعدة ساكتة ولا حاجة بتتعمل، بس أول مرة حسيت بالسلام. مش كسل، مش ضعف، سلام. أنا بتعلم أحب نفسي حتى في الأيام اللي مش بحبني فيها، حتى لما ببقى متوترة، متلخبطة، حساسة زيادة. أنا مش محتاجة أكون نسخة لطيفة عشان أستحق الحب. أنا كليو زي ما أنا كفاية، وده الحب الحقيقي. الجزء الرابع، أنا مش مسؤولة عن مشاعر الناس. كنت فاكرة دايماً إني السبب. لو حد اتضايق يبقى أنا غلط، لو حد زعل يبقى أنا السبب. كنت شايلة ذنب العالم كله على كتافي. بس النهاردة أنا عارفة إن كل واحد مسؤول عن إحساسه، عن تصرفه، عن رد فعله. مش أنا مسؤولة عن نفسي، عن كلامي، عن قلبي، مش عن تفسير الناس ليا. زمان كنت بخاف أكون صريحة، كنت أقول اللي بحسه وبعدها أندم، أقول يا ريتني سكت. بس دلوقتي لأ، أنا مش كتير، أنا حقيقية. ولو حد مش قادر يحتمل ده، يبقى ده مش دوري أصلحه. أنا ليا الحق أقول الحقيقة حتى لو وجعت، ليا الحق أرسم حدودي حتى لو اتفهمت غلط، ليا الحق أقول لأ من غير ما أشرح. أنا بحس وبفضل إنسانة، بس مش لازم أتحمل وجع غيري، مش لازم أشيل مسؤولية رد فعلهم. زمان كنت فاكرة إن التعاطف يعني أشيل معاهم، دلوقتي عارفة إن التعاطف الحقيقي هو إني أسمع وأفهم وأسيب المساحة من غير ما أضيع نفسي. أنا مش هنا علشان أرضي الكل، أنا هنا علشان أكون أنا حرة، حقيقية، واضحة، والأول مرة مرتاحة. أنا مش مسؤولة عن اللي الناس بتحسه، بس مسؤولة إني أعيش حقيقتي. وده مش أنانية، ده حب حقيقي، حب نابع من حرية. يمكن سمعتي نفسك في كلماتي النهاردة، يمكن افتكرتي اللحظة اللي بطلتي فيها تعتذري علشان بتحسي. لو انتي لسه في النص، بتتعلمي ترجعي لنفسك، بتتعبي، بتقومي، بترجعي تاني. اسمعيني كويس، ده مش ضعف، ده نمو. انتي حرة، وليكي حدود، وليكي صوت، وليكي الحق تكوني نفسك من غير ذنب. شكراً إنك كنتي معايا النهاردة على الكوش. لو الحلقة لمستك، ابعتها لحد محتاج يسمعها. لحد المرة الجاية في همسة جديدة. بوسة، كليو.